السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ دايرين مع الصحيحة وغبورات؟ اختي غبرت بحال هادي ما حطيت شي فيديو. كنت بغيت نبارطاجي معكم نهار العيد، ساعة وقع لي واحد المشكل في التليفون ما بغاش يتشارجا، صافي وانا نتعصب معاه ورميتو. والله كنت باغا نصور معكم ديك النهار هكاك داز زعما هكايا مزيون، نشارك معكم الصباح الفطور، نشارك معكم الغدا، المهم نشارك معكم ديك النهار ديالي كامل نبارطاجي معكم. خرجنا هذا ايوا ساعة ما كتب شي هذا، ولكن كنت حطيت لكم غير ديك الفيديو هكا قصاور كنبارك لكم العيد وصافي. انا ان شاء الله دابا رجعت معكم الروتينات، ما كاين غير الروتينات. يا ربي هاد التليفون غير يبقى شويش، غير يبقى شاد شويش معنا على ما ناخذ واحد اخر، غير يبقى شاد معايا شويش، لان والله الا البنات بغيت ساعة الحمد لله كتخرجي من حاجة، كنقول لكم كتخرجي من حاجة كتبان حاجة، كتخرجي من حاجة الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد يا ربي، الله يرزقك الصحة والسلامة، هذه هي اهم حاجة الواحد هي صحته. المهم انا بديت معكم البنات من الصباح هكا من الفطور، هكايا وجدت الفطور. المهم الوليدات درت واحد شوية ديال البغرير، المهم داكشي اللي قسم الله، فطور عادي كما شفتوا. انا ما غاديش نفطر ديك الساعة معاهم، انا دابا بديت بالصيام ديالي المتقطع، غادي نفطر حتى لديك 12:30 عاد غادي نفطر ان شاء الله بحول الله. صافي انا جمعت لهم البيت ديالهم، حاولت هكا نطرف شوية واخا مرة ما جمعوه، حيت المدرسة البنات كان هذا النهار كانوا قاريين. هذا النهار اللي صورت معكم شوفوا كاش كندير له المونتاج، هذا النهار هذا الحد، وانا صورت هذا الفيديو نهار الخميس. والله الا البنات راه من تينزل العكز على هذا اليوتيوب، واخا التليفون زعما الحمد لله تقاد غير باش نصور زعما، وهذا كتشوفي حتى المشاهدة ما كايناش، كتشوفي حتى كما كنقولوا الدعم، ال partage، كتشوفي راسك كديري واحد الحويجه، كتحاولي زعما كديري واحد، ولكن الحمد لله واخا داك انا كنقول واخا يشوفوه 3 الناس 4 الناس، انا ملي كنصور هكا كنبغي نونس راسي، كنبغي نبارطاجي كما كنقولوا هكايا الطاقات. حتى انا براسي كتزولني الطاقة السلبية، واخا كنكون عيانه وجالسه هذا تنوض محمسه غادي نصور فيديو، غادي هذا هو اللي كاين البنات. المهم هنايا البنات قلت لكم هما راه حاولوا يعاودوا هكا البيت ديالهم، ولكن ضروري انا جيت شوفوا شنو كنخرج منه كل نهار البنات كواغط. وها انتم ما نقول لكمش البيت ديال الدراري كما كتعرفوا الروينه والحوايج، واخا تعياي طوي كل نهار وتستفي البلاكارات وتستفي، ضروري كيرونوا البنات. صافي هكايا حاولت نقاد لهم البيرويات شوياش، طويت هكايا الحويجات ديالهم حتى هما، او غادي نشطب هكا ديك الزريبيه اللي جاية هكا ما بين الناموسيات، او غادي نطلق شويش الماء، غادي نحك هاد la musique لان ما كيتوسخ البنات. صافي غير كيتوسخ هاد la musique ما كنحملش نبقى نشوف فيه، خصني ضروري نحكو الحكان، ماشي الحكان بالتيد وجافيل، والحكان زعما ديال المعقول باش يبان هكايا ناير ونقي. صافي غادي ندوز هكايا على هاد البيت وسط تما داك وسط الدار فين تنجلسو، الجهة ديال الحمام والزريبيه خلاص ديال ديك البيت غير غندوز عليها بواحد الشطيطبه او صافي. وغادي نسيق الكوزينة، هذا هو اللي غادي ندير زعما، ما غاديش نقوي عليا بزاف ديال الشغال. وباغا ندير البنات خليكم مع الفيديو، غندير واحد القريشلات بلديين البنات، بلديين 100%، وغيطيبوا في الفران بلدي ديال العواد. غنخرجهم غنديهم لواحد الفران هنا بديت كنطيب فيه حتى الخبز هكا مرة مرة، تندير هكا واحد 4 الخبيزات اولا 3 كبار، وتن كنديهم كيديهم ليا الدراري. حمقني انا، كيحمقني البنات الفران ديال العواد اولا الفران بلدي، كيجي فيه الخبز لذيذ وحتى الحلوة. دابا من عرفت الحلوة انا خديت واحد الطبسيل كبير، بقى ان شاء الله كامل نصوب وحده، خصوصا القريشلات هكا غريبة البهله، وهذا كتجي في الفران البنات بلدي كتجي تتحمق ديك الحليوه ديال التمر. المهم الدواز ذاتي كيجي زوين البنات في الفران بلدي. هنا غادي نكمل هكا الحكان قلت لكم على هاد la musique. هو مي غير كتحكي كدوزي عليه هكايا بجافيل والشيته تكون البنات حرشه وكتحكو مزيان تيدو جافيل والشيته هكاك حرشه، كيرجع كيشعل البنات، كيرجع la musique كيشعل. صافي من بعد البنات ما حكيتها نتوما شوفوا كيفاش رجع. غادي نكرد، غادي نولي نعاود نخوي الماء هكا، وغادي نكرد ديك تيدو جافيل اللي هذا ندير الكوزينة. ومن بعد غادي ندير هكايا اعزكم الله واحد الشفيف اللي غادي ندير فيه هكايا معطر ديال Goutte à Goutte، هو اللي كنستعملو البنات بزاف، ديال الورد، كيعجبني الريحة ديالو. وغادي ندوز هكا باش كتبقى عاطينا الريحة زوينة البنات، ونطلق ضروري البخور باش كتبقى النسمه زوينة في الدار وكتبقى الريحة زوينة. غير هذا المعطر راه زوين، ولكن البخور كيعطي واحد الطاقة البنات، كنقولها لكم كيعطي واحد الطاقة ايجابية. ملي كتطلقي البخور وكتكون عندك الدنيا نظيفة هكا، انتي كتحسي بالراحة، القلب ديالك كترتاحي، ما كيبقاش واخا تكوني معصبة مثلا مع الشغال ولا معصبة مع الدراري ولا، القلب ديالك كيرتاح وكيترخف ملي كتكون الريحة الطيبة في الدار. الريحة الطيبة في الدار كتعطي البنات الطاقة، واللبان الحجري البنات غزال كيعطي واحد الطاقة غزاله للدار. هنا البنات غادي ندير معكم القريشلات بلديه اللي قلت لكم، قريشلات بلديين 100% اللي كيجيو. ألذ منهم ما كاين البنات. عندي هنا ثلاثة زلايف ديال الفرص، ثلاثة زلايف الفرص وزلافه ديال الفينو. بغيتوهم البنات يجيوكم هكايا حر شويه، كديروا مثلا ثلاثة ديال الزلايف ديال الفرص وجوج زلايف ديال الفينو. المهم انا درت غير زلافه البنات وحده، درت غير زلافه وحده وباش يجيوني هما هذوك. كيجيو البنات فنين فنين، واللي بغاو يجيو قطني انا ما كيعجبونيش بال force. كاين اللي كيبغي يديرهم يجيو قطنيين زعما هكا، انا كيعجبني ال brioche اللي يجي قطني بحال القراش البلديين، كيعجبوني يجيو حورش هكا واقفين. راه كانوا شحال ديال الناس كيعملوهم حتى بالدقيق ديال الزرع، راه ما كانوا كيجيو زوينين. كنت كناكلو هكا عند خوالاتي ولا ما كانت الوالدة ديالي الله يرحمها كتصوبوا زعما هكا بحال الطريقة هذه اللي غادي ن partager معكم دابا. هنا البنات عندي الحلاوة كديروا على حسب القياس. انا درت ديك الزليفه اللي كتشوفوها هكا صغيرة ديال ال flan، او ديك الزليفه اللي كندخلوا للفران، درت هكاك زليفه ديال السكر، درت 3 المعالق عامرين ديال الزلجلان اللي كيكون منقي ما محمر ما والو، معلقه ونص ديال النافع البستاني ولا النافع البلدي. المهم زلاف معلقه ونص عامرة مزيان، معلقه ونص اولا جوج المعالق هكايا كبار. وغادي ندير نص كاس ديال الزيت مع جوج تقريبا د المعالق ديال الزبده، جوج المعالق هكا الزبدة ممسوحين، جوج المعالق ديال الزبدة، لان ديك الزبدة كتعطيني واحد الهشاشه وكتعطيني نيت واحد اللذة. الا كانت زبدة spéciale من الاحسن، المهم انا راه عندي متوفرة ودرتها، ما كتكونش واخا غير الزبدة هكا عادية ديال العلبة صافي. غادي ندير واحد ال sachet ديال ال vanille، وغادي ندير مزهر البنات. غادي ندير تقريبا كاس لارب ديال المزهر. كانت ديك زهره البرتقال، ديك ال sachet ديال زهره البرتقال كديروا جوج باش كتعطي هكا واحد النسيمه زوينة صافي. واحد القبيصه ديال الملح ضروري ومؤكد، والخميره هنا الخميره الفورية كندير هكا واحد المعلقة كبيرة. المهم دابا راه الجو البنات سخون دغيا كيخمر، واحد المعلقة هكا كبيرة ما كتكونش حامرة بزاف حيت ما كاينش البرد. وغادي نبدا نجمع البنات غير بالماء، الماء دافي هكا كما كتشوفوا، لا نعجنوهم لا بحليب لا بوالو، غير بالماء كما كتشوفوا هكا. الماء دافي كيكون ماشي سخون بزاف وماشي بارد صافي. وغادي نبدا البنات هكا كنجمع هكا، يكونوا البنات خفاف باش يجيونا هادو القريشلات البلديين يجيونا زوينين هكايا ومفشفشين، واخا يعني فيهم الطحين هكا يحرش، كنديروهم هكا يكونوا خفافين بزاف كما كتشوفوا كيتلصقوا البنات في اليد صافي. غادي نبدا هكا نفرك فيهم واحد شوية ضروري باش نخلطوها، وغادي ندهن البنات بالزيت وغادي نخليهم هنا يخمروا. غنغطيهم هكايا بواحد البلاستيك ونخليها تخمر البنات حتى كيتضاعف الحجم ديالها كما كتشوفوا هكا. وغادي نرجع هكايا باش غادي نبدا نقرص هكايا في الطبسيل. كجبت نتوما شوفوا الطبسيل قداش كبير تبارك الله، عاد شريناه. كان راجلي مشى للمدينة قلت له جيبنا معاك واحد الطبسيل، لان من شفت انا كيدوزو هكا الناس الحلوة، انا كيعذبني بنات الفران بحال هكا القريشلات الحلوة وهذا، كنتعذب مع الفران يعني ماشي كبير عندي بزاف وكيعذبني، يعني الطياب ما خصك تبقى واقفة حداه. وخصوصا البنات، خصوصا هكا القراشل البنات بحال الشناك بحال هكايا سميتو هذا البريوش هكا شي حاجة كمية اللي كبيرة في الفران في البلاصة ما بعيدش البنات. الفران هو غير في الزنقة اللي مورانا، والله الا زعما ماشي الزنقة هذا الشارع زعما اللي مورانا، والله الا زعما الا فرحت البنات راني عجنت الخبز. عرفتي تبارك الله قداش كندير دابا، ان شاء الله ن partager معكم مع هذا الخبيز هذاك ديالي ديال الشعير اللي كنعجنو انا صحي، يعني ما كنديرش فيه حتى حفينة ديال لا الدقيق الابيض لا حتى حاجة. هذاك هو اللي تنديرو في الدار، كندير يعني واحد 8 ولا 10 ديال الخبيزات صغيورين في ديك الطبسيل ديال الفران وتندخلهم كيطيبوا بحال هكايا. الخبز هكا اللي كنديرو لوليداتي وهذا كنعجنو بالدقيق الكامل واحد شوية ديال الفرص، كندير هكايا خبيزات كبارين وكنصيفطهم للفران. والله الا ارتاحيت البنات، لان الفران انا كيشوط لي وجهي وتيعذبني، خصوصا دابا الصيف كنتعذب مع الفران بزاف زعما الصراحة الله. هانتوما شفتوا تبارك الله الطبسيل قداش عمرتو هكايا بالقريشات. المهم البنات قلت لكم بعد ما خرجت الهواء هكايا ديال العجينة، غادي ندهن يدي بالزيت وغادي نبدا نشكل هكايا كويرات، غادي نحطهم هكايا في الطبسيل اللي دهناه، وتديروا الورق ديال الزبدة ديالهم. المهم انا دهناه غير هكايا بالزيت ما لصقوا ما والو، وغادي ندهنهم هكايا بالبيض، البيض اللي درت فيه واحد النقيطه ديال المزهر باش كيتزول ديك الزفره ديالو. وغادي نبدا نرش هكا بعد ما ارتاحوا البنات شوية، راني قرصتهم انتم ما خليتهمش، راني قرصتهم بيدي حيت انا قلت لكم هادو بلديين يعني 100%، قرصتهم هكايا بيديا. وغادي نبدا نرش فيهم الجلجلان كما كتشوفوا هكايا، رشلهم على وجههم كامل الزلجلان تبارك الله، عطا واحد الكمية اللي كبيرة بزاف تبارك الله، ياكلوا بيفطروا يعني بها هكايا، حيت انا ولادي تيحماقوا على القراشل، تيحماقوا البنات عليهم هكا. الحاجة ديال الدار قريشلات حريشه، واخا كنعيا مثلا هكا ونمشي ناخذ من برا ما كياكلوليش بحال هكا بحال اللي كنصوب في الدار، لان علاش ما ولفتي وليداتك كيولفوا. انا البنات راني ديتهم طابو في الفران. شوفوا من بعد ما طابوا، راه طابوا تبارك الله نص ساعة كانوا واجدين، نص ساعة كانوا واجدين. ها نتوما شوفوا كيفاش كيجيو فنين ومحمرين. هانتوما واخا غنطيبهم في الدار ما غنطيبهمش بهاد السرعة هادي وما غيجيونيش محمرين بحال هكا. الله اكبر كبيرة يا ربي رحمتك يا ربي. من بعد البنات مسالة الاذان انا رجعت معكم، قلت لكم البنات واحد النسيمه عاطيه ديال مزهر والنافع والزلجلان، هادو هما القراش البلديين اللي كبرنا عليهم واللي ولفناهم مع والدينا. كيجيو البنات كيحمقوا، كنتمنى تجربوهم بهاد الطريقة هذه اللي وريتكم. كيجيو البنات فنين وكيجيو زوينين بزاف. صافي غادي نخليهم تما يبردوا حيت مازال شوية سخانين، ومن بعد غادي نخبع هكا واحد الكمية في ال congélateur بقاو يفطروا بها الدراري هكا، لان انا قلت لكم كيحماقوا عليهم وليداتي. هنا البنات الغديوه هي هذه وجدات، انا حطيت الغديوه. الخبزة البنات راه مطيبه في الفران بلدي تبارك الله، كبارين هكا قطعتهم كما كتشوفوا. درت هكا واحد الشليضه والعصير ديال الفريز والتشين، اللهم ادمها نعمه يا رب واحفظها من الزوال. دوزت معكم الروتين ديالي ديال الصباح. الى عجبكم البنات ما تنساوش تخليو لي like ديالكم، وشكرا لكم بزاف بزاف، وبالسلامه عليكم ان شاء الله فيديو واحد اخر. bye bye.